أهلا، معاكم عمكم بوشعيب، l'original ديال القهوة. اليوم غادي نهضروا على واحد ال sujet مطنطن، كلشي كيهضر فيه، من مول الحانوت حتى لمول الشيكار. هاد الروينة ديال الإصلاحات، السبيطارات اللي نابتة في كل بلاصة، الملاعب اللي غادي تولي كتر من ديال الميريكان، والطرقان اللي محروتة. واش بصح في 2030 غادي نوليو ناكلو البايلا مع الصبليون في نفس الطبسيل، اولا غير الزواق ديال البرة والجيب باقي فيه السفلي؟ انا هنا باش نفكك لكم هاد الملايير اللي كتسمعوها ونشرحوها بلغة القهوة والبراد، باش تفهم حقك من هاد الغنيمة فين واصل. اسمع ليا المرضي، هاد القضية ديال فبراير 2026 راها فيها واحد ال plan طاير عليه الفريخ. الشيك، هذاك الوريقة اللي كانت كتجيب السكر لكل شيء، ما بقاتش داك البعبع اللي كيرمي في الحبس ب coup de piste. الدولة فهمات باللي لا حبسنا ال patron الصغير راه الماكينة كتوقف. دابا داروا السوار الالكترونيك، المراقبة القضائية، وأهم حاجة هي الصلح. يعني ما بقاش الهدف هو نعمروا الحبس، الهدف هو الفلوس ترجع لماليها والدولاب يدور. هذه خطوة باش ال business الصغير والمتوسط يتنفس وما يبقاش داك الخوف اللي كان مجمد السوق. c'est grave هاد التحول، حيث كيعطي l'occasion للواحد يغلط ويصحح، ماشي يغلط ويمشي خلا. ندوزو للصح، الماء. المغاربة ديما عينيهم في السماء، ولكن اليوم الدولة دارت ال plan B. دابا كيتبناو محطات عملاقة ديال تحلية مياه البحر، بحال اللي في أكادير وهذيك المونسكا اللي في الدار البيضاء، وزيد عليها l'autoroute ديال الماء تحت الأرض. تخيل معايا الماء كيسافر كيف البراق من حوض سبو اللي فيه الخير حتى الأبي رقراق، باش الناس ديال الرباط وكازا ما يقطعش عليهم الروبيني. هاد الشي ماشي غير زواق، هذا الأمن القومي يا وليداتي، باش الفلاح يلقى ما يسقي وانت تلقى ما تشرب في القهوة. الدولة كتسابق مع الزمان باش ما نبقاوش نتسناو غير المعجزة ديال الشتاء، ولكن نديرو مجهودنا. دابا نجيو لل moment ديال الصح، مونديال 2030. كلشي كيقول ويلي على هاد الملايير اللي مشات في الكرة. اسمع عمكم بوشعيب اش غادي يقول لك. راه هاد المطارات اللي كيوسعوا في الرباط، تطوان، اكادير، والمطار الجديد ديال كازا، وهاد ال TGV اللي طاير لمراكش وغادي يوصل لاكادير، هاد الشي ماشي غير على قبل 22 لعاب كيجريو ورا كرة. هاد الشي مديور باش ولد الناظور يلقى خدمة في ميناء الناظور ميد، وولد أكادير يلقى ال TGV اللي يجيب ليه ال touristes حتى لعنده. هذه استراتيجية ديال دولة بغات تحرك النقل والسياحة والتجارة في المغرب كامل، ماشي غير في ال centre. في الاخر عمكم بوشعيب غادي يكون معاكم صريح كيف ديما. المغرب غادي بالتيربو، هاد الشي باين للعين، ولكن السؤال اللي كيبقى معلق: واش هاد التمار غادي توصل لقفة الدرويش؟ الدولة دارت التغطية الصحية AMO والدعم المباشر، ولكن باقي غلاء المعيشة كينحر في الناس، والبطالة باقية صداع راس. المغرب ديال 2030 فيه الأمل، ولكن خاص هاد الملايير نشوفوها في الجيب وفي الخدمة اللي قريبة لينا، ماشي غير في الزواق ديال التلفازة. إيوا وانتوما شنو بان لكم في هاد الفيلم؟ واش حاسين بالبلاد كتبدل نيت أو لا باقي القضية ناشفة؟ كتبوا لي آرائكم في ال commentaire، وما تنساوش ديروا like وتابوناو مع عمكم بوشعيب. تهلاو فراسكم.